انت عايز ايه؟ انت مهايبر ليه؟ انت مهايبر ليه؟ عايز ايه؟ طب هايبر ليه؟ انا مش عارفه اصور على فكره، مش عارفه اصور على فكره، مش عارفه اشتغل. هايبر ليه انت؟ رد كده، مهايبر ليه؟ اوعى تخربشني عشان ضوافرك تولد. مهايبر ليه؟ مش عارفه اشتغل انا. اه خلاص، عشان النور ما يوجعلكش عينك. في ايه؟ ايه الجنان بقى ده؟ إيه احنا متجننين ليه؟ والله ما احنا متجننين ليه؟ يعني انت تموت في الدلع يا الهايبره والجنين، حاجه تاني تعملها؟ لا حاجه تاني تعملها، لا بتساعدنيش انت في حاجه. انت بتغري بتغري، بتساعدنيش انت في حاجه. سلسله سلسله يا فندم، السلسله ايدك، ايدك دي سلسله. يا لول مسكرة يا فراشي يا ناس، كان بهدل بقك ليه وانت وبعدين انت خايف من الصوت اللي هما بيعملوه بره؟ طب احنا نعمل ايه؟ نسكتهم ازاي؟ هو ده اللي مهيبرك ومخليك عمال تجري؟ ها يا لول متخافيش، سكرة سكرة. يلا انسى، يلا.